بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم مستمعينا الكرام عبر أثير إذاعة راديو صوت وادمور، ونقدم لكم فقرة مقابلات. هي عبارة عن مقابلات مع شخصيات وأطر ووجهاء وأعيان ومع من تجمعهم مصالح مشتركة مع القرية. تعمل الإذاعة على تزويدكم بأحدث المعلومات وآخر المستجدات على كافة الأصعدة الثقافية والتنموية والاجتماعية. ونذكر مستمعينا الكرام أنه يمكنهم الاستماع إلى صوت وادمور عبر مجموعة صوت وادمور على الواتساب، والاستماع للبث المباشر عبر تطبيق maxler.com أو على القناة على اليوتيوب. وضيفنا لهذه الحلقة هو الأخ الكريم والأستاذ حمادة ولدبونة الناشط الشبابي، وعنوان هذه المقابلة هو النشاط الشبابي في وادمور، التحديات والعوائق. كلمة افتتاحية للأخ الكريم حمادة ولدبونة. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. في البداية نقدر مجهودكم كشباب ساعين ويسعوا دائما للعمل من أجل تقدم وازدهار المدينة اللي احنا ننتمي له، اللي احنا علينا عار نعود ذا كامل. أنا كما قلت لكم على الخاص كان أجدر البحث عن من له تراكمات وله ثقافة وله تاريخ قد يعود ضيف وقد يتكلم في المجال، لكن مولي أيضا ما دام المطلوب هو المشاركة في الغبار والمشي معكم في وراي نختار نتكلم بالثانية أفضل. المشي معكم في المجال اخترنا نطفلوا على الموضوع. كما أسلفت البداية أشكركم. السلام عليكم. فعلا كثير من الشباب هم قاعد ينصحنا دائما يتكلم، يقول انه قاعد يطالب منهم المقابلات تعود لا بالحسانية. شكرا جزيلا لمن تواضعكم. ورقة تعريفية وإن جرى بها العرف، الحمد لله. المسائل معروفة وهي الاسم واللقب. مسائل أخرى مولي ببساطة ما هي ذو تحدق بعد. الاسم حمادة البونة والمحمد، مواليد 78 على الورق، صحيح حتى يقولوا 76 أظن نهاية اللي بداية 77. درست في وادمور الابتدائية 4 سنوات الأولى، ومنها قست كيف على الأسرة الكريمة. وبالمناسبة أترحم على روح الوالد محمد الحسن الحمدماني الذي كان له الفضل في وصولي للمرحلة التعليمية، لأن أنذاك كان التعليم يمشي حق سنة سادسة، يمشي يلحق كلش، ولا يقيس طوابل النعايل ولا يقيس باتيق ولا يقيس بعض ذاك المجال اللي أصلا هو اللي محول فيه ذيك الساعة. وبالتالي قست كيف وقريت فيها يعني بعض كونكور، وجيت نواكشوط قعدت 2 سنين في إعدادية البنين. كانت نوصل إعدادية البنين لأنها كانت مرحلة عندها شيء خاص بيها. كنت أنا لكن رجعت للمجتمع، المقيل في السوق والنبات مع أهل السوق، ورغم ذلك كله حصلت على لوحة شرف سنوات 2. مستني عدوى شوي بالمقيل والنبات مع أهل السوق، لأن حكما وفيت من الدراسة وفوت السنة منقطع عنها قبل الوالد يرحمه زاده هو مولي الشاطئ حتى محمد الحسن، والوالدين وفادهم أصروا عني لا نتابع المشوار، وكانوا هم آنذاك فاتوا عادوا في زوارات كمدير شهوي للتعليم الأساسي، والتحقت بهم هناك وتابعت الحمد لله 98 هناك بعض بكالوريا علوم في تيجيك. بعدها جيت الجامعة، وكنت حكم انك ساعة من هواده مهم ملانة في الجامعة. هم هاي 98 99 عدت جامعة، عدت التسيير المالي باطنة تريس 2002. وبعدها تربصت 5 سنة، وبعد هاك هو نظر خلاف كابون كما هو معلوم عند الجميع. هذا بعض الشيء. على منين بدأت مشوار الهجرة في ساحل العاج، عدلت الدورة المعلوماتية وبعض منها شهادة. رحمة الله على الوالد محمد الحسن الحمدماني، والله كان أحد أكبر الداعين للتعليم والنهوض بالمجتمع. طبعا كان التعليم عنده شيء أساسي. كذلك رحمه الله كان فاسح جنان.
آمين. ما هي أول النشاطات التي قمتم بها داخل القرية؟ أول نشاط وكما ترى فيها بعد التخرج جهة الأردن والهجرة ويكون لها سنة لا ما هو بال ما عنده بال ما تقوم بأي نشاط. على ما تذكر ما كنت نزلت نقرأ كنت يساعد لاني نجي فهم أدهم دعم بعض الطلاب خاصة اللي منهم يعود حيز قليل من الرجال وما فهمك بعدك هو مجال بيليك ساعة فكرة المجال ما نحن نقرأ الساعة فهم كما قلت لك حكم من التعليم. والله المتعلمين معهم حتى بالكثرة اللي كيف يعودوا عندهم أنشطة ثقافية يقوموا بها والله أنشطة وبالتالي كانت الأنشطة الساعة ما هي خارجة. أنشطة سابقة الرابطة ما كانت خارجة والرابطة في إطارها إسعافات حتى الهجرة حدود الهجرة اللي أصلا ما هم حتى صايبين ذاك. مباشرة نقدر ندخل في الأسئلة غالب اللي عندنا وردتنا قدر من الأسئلة هاك متشعبة جدا أسئلة كثيرة ولنا ياسر الحمد لله قدر من الأسئلة. لنبدأ بسؤال الأخ حميد وسيد مختار. قال عنده أسئلة في البلد تقريبا قال أسئلتي للأستاذ في البداية أحيي الأستاذ على تواضعه ومرونته. السؤال الأول: ما هو تقييم الأستاذ لواقع الشباب على المستويين الثقافي والسياسي؟ له التحية والتقدير أستاذ حميد. أستاذ احنا شركتنا السياسة والله هذا شركنا في المجال وشفت شركتنا مدير لعب دور في المجال الثقافي. له التحية وإن شاء الله نعود عند حسن ظنه في ذيك الأوصاف اللي هو كما يرى لكن أنا أرى غير ذلك. فيما يخص تقييم الواقع بالنسبة لي أنا جاني فوق الظن به اللي كما قلت لك الفترة اللي كنت فيها عن موريتانيا فترة كان فيها الثقافة العديمة والمتعلمين ما هو ياسرين في الخارج منهم ما هو مطول حتى به اللي أنا على ما أذكر كانت الجامعة 99 فيه شخصين والله ثلاثة يعني ذاك الأسماء وهاجروا كاملين وبعد دخلوا واحد يعني ما كان مطول فيها حتى وبالتالي نقول عن خلق الطفرة مولي ما في كلمة معنى في الثقافة اللي عاد الحمد لله في شباب متعلم شباب متمدرس في عاد في حمل شهادات ما عندهم يتجاوز الأصابع كما كان أصلا حامل شهادة واحد ولا اثنين. لعبهم اللي الدور الثقافي في الحقيقة وتميز به وذا واضح الأيام كان معناه عن أنا نقول عنه واقع مرضي واقع في الحقيقة ينم عنه إن شاء الله ربنا إذا تواصل وواصل الأجيال كاملة اللي هي تعيش في كنف لا تعود أجيال ما مخفوف عليها من ذاك اللي وقع فيه ياسر من الأجيال سابقنا اللي هو اللي سياسي. أنا نقول عن الواقع السياسي للشباب مازال يخصوش الشباب مازال كله ما عندوش شجاعة يأخذ زمام المبادرة تأخذ الله كلها وراء ابن الحي والله ابن الأسرة وراء توجهات ذاك الحي والله ذاك الأسرة وإن كان ثم أصوات لكن نهدر يعني ما هي لأن لو أن الشباب ملك الشجاعة اللي يقبل زمام المبادرة في السياسة الواقع عود سياسيا يتحكم في الشباب يعود يسيره الشباب ونعرف عن هذا كامل البدايات إن شاء الله تعقب توصل لك الواقع اللي نرجعه كامل الواقع اللي يعود فيه الشاب هو اللي يديرها سياسيا والشاب هو اللي بالتالي يديرها سياسيا معناه عنه دارها ثقافيا به اللي يعود شاب عمدة ولا شاب نائب من القرية معناه عنه الشاب معناه عنه الشاب يفهم لغة الشباب الآخر يفهم احتياجاته يتواصل مع أكثر من جيل آخر له كل الاحترام والتقدير غير اللي كله يوصل الراية للآخرين ويخفوها للآخرين وهكذا. هون أنبه يعني ما أقول حامل الشهادة لا يعني وصفه كمذكر إنما أعني بالاثنين لأن فيه تميز للبنات الوادموريات وهذا يقدر لهن في الحقيقة كانت
ما كانت في بنت متمدرسة، واليوم الحمد لله احنا شفنا بنات الوادموريات، وإن كانت بأسماء مستعارة لكن نعرف عنهم وادموريات، وبالتالي كتابات على مستوى، وحضورهم الثقافي ينم عن وعي، وبالتالي أنا أتوسم خيرا إن شاء الله في قادم الأيام ولا قادم الزمن إن شاء الله. راجل إن شاء الله ضروري يتميز بإذن الله تعالى. وسؤالنا الثاني: كيف يمكننا التغلب على الولاءات العائلية والأهل فلان من ذيك جماعة به اللي خيمت أهله معاهم؟ سؤال طبعا لحميد ولد مختار. شفت لا نتغلب على ذاك حسن نوصل لا بالثقافة لا بالمحور في بيدي، هو طويل شوي ما هو شيء قد يعدل يصنع في نار والله هنين. هي رواسب وراسخة لشن الزمن، هي هم الطائفية المقيتة، وهي في الحقيقة الواقفة أمام الواد أمور طائفية. ذيك طائفة فلان، ذيك طائفة فيها فلان، وانت بالفلان من ذيك الطائفة، وإن كنت أنت ما لك منهم في نظر الآخر أنت منهم، وبالتالي اللي قال النادم هذا ثم قال النادم الطبيب قال أنت أنا اقتنعت عني ماني حاب أعرف قديك، أقنع أديك عني هذا ماني حاب، هو زاد أنا مقتنع عني ماني في التوجه اللي فيه اللي قال أقنع الناس أخرى عني كذلك، وبالتالي بالتعلم الإنسان المتعلم يقدر يعرف ما له ما عليه، يقدر يعرف كيف يسير الأمور، بالتالي بالتعلم التغلب ما يقدر يخرج ما بالثقافة، التعلم شيء آخر ما يقدر. أنا بعمل شيء عنه ما قد تغلب وخلنا يطارد. السؤال الثالث: الرابطة تقيم مخيمها هذا العام تحت شعار "وأنت فتاة الغضاء أقبلي". انطلاقا من العنوان، ما هو تقييم الأستاذ لدور المرأة بشكل عام والفتاة بشكل خاص؟ سؤال طبعا لحميد ولد مختار. ربما أشرت إليه قبل أن أسمع سؤاله، وهو دور الفتاة المتميزة. المرأة الموريتانية في الحقيقة عندها دور متميز، المرأة كمرأة يعني متعلمة وغير متعلمة، عندها هي دائما سباقة، وهي رجالك مودي يمكن أن تعتمد في سياسة بناء القرية، لأنها دائما سباقة في إقامة المنشآت العمومية، والله جمع لها. احنا عندنا شواهد، عندنا في السكر الآيات اللي يجمعوا الفضاء ياكي مشوا حد يلودن قراي وياكي يبنوا قسم والله يبنوا حيط والله يعدلوا شو. عندنا في الزر التالي وين كنت أنا ما نبقي ونحسب عن ذي السكر الوقت الأخرى هي زاد مولي لا كيف الطائفية كان الأحياء قد تسمى بشيء آخر كل ما تلاقى فيها لوقت تلاقى فيها سكر ولا تلاقى فيها كلها فيها حتى مدينة الحمد لله وفيها كشكول من الناس، وبالتالي المرأة الوادمورية مرأة لها كل التقدير والاحترام، وبرهنت على ذلك مهارة الطب الذبحة الخبز وقفتك ساعة، يعني شيء ملموس ما هو شو. والفتاة تبارك الله عليه، أنا لامست في الفترة الماضية اللي فوت فيها شوي فترة موريتانيا وفترة تمسكهم وعزة إليهم القراية والثقافة والحضور، وهذا نعرف عنه من ثمار الرابطة، من ثمار الأدوار اللي قامت فيها الرابطة. حتى عن اليوم إحنا نقدر نقول عندنا ابن وبنت، يعني اليوم الرجل اليوم سر المرأة ما تلا لا الرجل وحده هو اللي الثقافة هو اللي قايس مدرسة هو اللي كان اليوم عاد سره عاد الحمد لله الفتاة الوادمورية، وإن كانت استثناءات كفاطمة اللي كتبت عنها أمل له التحية، وإن كان ذاك الموقف صعب شوي. السؤال الرابع طبعا الأخ حميدة: كيف يمكن دمج المرأة في الساحة السياسية؟ يمكن دمجها إذا هي إذا قبلتها هي المشكلة. عن لا من كامل ولا كامل أساس التعليم والثقافة اللي تعدم ثقافة دور تعرف عنها عليها واجب تقوم به، وما عدم ثقافة تندار واحدة تولي أنهم بالنسبة يلا تندارهم مرشحة يلا تعود هم بلاصة تعود فيها مراوته ويلود لها الواحدة بذيك الطريقة يلود لها بها أصلا وتندمجها وتعود لا اسمه فلانة مستشار الله فلانة كذا، وإذا ما هو اللي تدور له المطلوب. على كل حال قد تندمجها إلى قبلتها وقبلتها عن قناعة يعني عن مديرها كذا لأنهم طائفة كذا. صحيح أستاذ كنت صحيح والله. سؤال خامس
أيضا الحميدة، السؤال بدون سياسة امتياز. وما هو تقييمه تجربته مع التواصل والحراك الشبابي؟ سياسي لا سياسة من طبعا شنو تجربتي مع التواصل والحراك الشبابي كلها عنده دواعي وأسباب، وكلهم اللي كانت تجربة أخذ منها ما يؤخذ من التجارب. التواصل هو الهدف كامل، كان الدافع بالنسبة لي أنا كان كله ما هو سياسي بحت يعني. ما عندي إيديولوجية، أنا مسلم يعني، بالتالي ماني لا أعتبر يعني ما عندي إيديولوجية تعدلني من التواصل بحت والله، ولا عندي مولي توجه سياسي، لكن عندي هدف وهو حصول على مقوم يجعلني نبني والله نطرح شارك في بناء قرية أنا شايف عنها فاصلة في تبتنا، وذا كامل كان داعي له عن أيام جي موريتانيا. وأنا جيت موريتانيا كأي رجاش قاعد راحته كان مغترب، لامست رغبة جاني حد كثير في التغيير، وبالتالي في ذيك حالة خلقت ذاك التحرك اللي نقصنا فيه تواصل، وخلق فيه ذاك اللي هو درعود العلم منه اللي كان مش متابع الساحة. العموم كانت تجربة عرفت فيها تواصل، والله بعض ذاك اللي شفت منه التواصل. كانت بداية في السياسة، والسياسة اللي نقولها لك وهذا أمور السياسة بادئ فيها دائما قال لا ما يتخطى الله حتى خطوة لا هنتين به لعالم السياسة ما يقبلها بأسلوبه، هي يقبلها بأسلوب ثاني وبنظرة ثانية. والحراك كان تابع للمسألة من ما زالت سابق انتخابات، ومن سابق تروح اللواية، وكان الاتصال بي ويتصلوا دائما ويدعوني للانتماء للحزب وقبولي كمرشح. وكنت رافض بيدي في الحزب وشايف عنه قد يدينا وصلنا الهدف اللي احنا نريده هو عن إنسان هي المشاركة في بناء البلدية كما أسلف، ولينا خلق في ذاك اللي خلق وانسحبنا من تواصل. كانوا هم اللي هم حزب حركة شباب السباقين، وكأنهم تابعين كانوا المشوار، لأن كانوا فيهم واحدين لا من المنطقة هم اللي كانوا حرفا تابعين قضية كاملة. وخلق لقاء ومن خلاله خلق انتماء حزب الحركة الشبابي وترشح. الاثنين كان باطن تجربة الحقيقة لا تعود لها ما بعدها إن شاء الله. شكرا الأخ الأستاذ حمادة على الإجابة. سؤال من طرف الأخ الطاهر السيدي. السؤال الأول عنده أسئلة هون. السؤال الأول: هل الأستاذ حمادة ما زال رئيسا لقسم الحراك الشبابي؟ إذا لم يكن كذلك فهل هناك تواصل بينكم وبين الحزب؟ نحيي الأخ الطاهر. سؤاله أنا شايف موريتاني هو منسق الشهوي لحزب الحراك الشبابي على مستوى مقاطعة تجني، وأيام مبشاي طبعا أشخاص طيروا العمل السماء أبدلوني بواحد آخر، كلفوني مهام أخرى ربما تعود تناسب وجودي خارج موريتانيا. الاتصال به دائما الاتصال به دائما يطرح في شكوى إلى السيد الرئيس قالوا في السياسة والله ما يشوفوا احنا خبر تلفنوا لهم. على كل حال لا الاتصال بنا زالوا كاملين. الحراك الشبابي قاعد خاض لكن خاض لي عاقبنا ولا الاتصال بهم زلنا كاملين. الطاهر أيضا مازال عنده سؤال ثاني بان يقول فيه: هل التجربة السياسية للأخ أحمد كانت مرضية؟ شيء التجربة السياسية مرضية لحد ما. هي التجربة السياسية أول مرة نقول عن صاحبه قدم العثرات وقدم الأخطاء خلق كأي مبتدئ، لكن تلك الأخطاء نبراس
المصباح يضيء لك باقي الطريق. ما هي أخطاء تسقطك في الخطوة الأولى، بل أخطاء تضيء لك باقي المسافة. نقول عنها بس تجربة إلى حد ما مرضية، وقد تعتمد لبنة لأساس مشروع سياسي إن شاء الله. هذا السؤال عند الطاهر يبدو أنه مريح لي حتى قال هو هل كانت لكم نوايا في إنشاء منتخب يمثل بلدية وادمور في المقاطعة؟ أظن أن المنتخب اللي يقولوه هنا لا منتخب كرة القدم. شفت النوايا أو أي سياسي كامل في الحملة عنده نوايا، وين ما ينجح مودي كانت عنده نوايا، وين ينجح تعد النوايا ينسى. على كل حال هذا السياسي اللي معه أنا راجع هو السياسي الشاب اللي دافعه الوحيد ولا دافعه الحقيقي أي صقع شاب دافعه غير على واقع. أنا نعرف عن الشاب الوادموري اللي غاير على بلدية وادمور لين يترشح وينجح لا كان عنده ياسر مشي يعدلوا يبغي واسيه منتخب. ربما يعني منتخب الكرة رياضة مهمة وتعني شباب وثقافة، وكون والله مولي يعود منتخب من الانتخاب كأحد أبناء البلدية وشارك في البرلمانيات، معناها أنه حالته انتخب لا يعود موجه للقرية اللي انتمى لها. وطبعا بنأكد عليه عن كان الهدف هو بناء وادمور، والدافع الأساسي والغير على وادمور لا غير. ذلك مما لا شك فيه أستاذنا. تقول هنا بدون سؤال الأخير، قالوا بماذا ينصح الشباب الذين هم متحمسون لدخول المعترك السياسي؟ الشباب كامل وغير شيء السياسة. أنا حسب نظري عن السياسة هي أقرب والله أقصر الطرق للوصول إلى مرتبة قد حد يأثر بها اللي هو يبني بها عود عنده قرار قد يعدل به الشباب متحمس لا ينسيه تحمس الواقع والعقليات. وإذا قد نصيحتي الوحيدة يعني إذا قد يمشي بالعقلية الموجودة يتوصلوا مرحلة اللي دور يعود يبدأ يكسى عاد عنده قوة يقدر ينفذ بها ثورته روابي اللي يلينهم يمشي عكس التيار لا يرتطم بذيك الأمواج اللي هم في الحقيقة أمواج عندها أقدام راسخة وتعرف مسارك الطريق، وبالتالي يحاول أن يمشي في العقلية اللي مساعدة يتوصل للمرحلة العين عليها يبدأ يرى على تأديك العقلية ويتماشي فيه. يلا انتبه عنه بعضيك العقلية من أجل يوصل يبدأ ينفذ آراءه كسياسي شاب مثقف دافعه كان البناء والغيره. العقليات بعد من الصعب التخلص منها. هون عندنا شخص هون مشانا هون أسئلة عدة أسئلة أظن 4 أو 5 ولا أعرف اسمه. من نهاية رقمه 6704 نهاية الرقم. هذا يقول السؤال الأول قال لماذا عندما تخرج من بلدية وادمور لا تسمع لها صيتا خارج البلدية، والقرية غير مشهورة على كبر حجمها داخل بعض مدن الولاية يعني ولاية البراكن، أو ربما بعض أبناء المقاطعة في المقاطعة لا يعرفونها، ذاك راجع لاش. وادمور ما فرق حتى مصطلح جار ولا في الولاية ما يعرفه حد، يعني لك حد يشار إليه يلا عود يعرف قلة معرفته تأثر بقى حد قلة معرفته كيف معرفته ذاك ما هو موضوع نقاش. هذا كوادمور قرية لأناس طيبين لأشخاص طيبين. وادمور كقرية سياسية
في المقاطعة اللي معروفة ما شاء الله بها، اللي ما في أي سياسي لا يتخمم في إنه يعود يترشح في المقاطعة ما هو معتمد عليه هي، يعرف عنه مع باس ما هو قدش اللي عنده ثقل انتخابي كبير. هذا أنا معني مع السائل في جهل المنطقة، جهل وادمور في المنطقة، لعله يعني بالصيت وجودها في الإدارات ووجودها في هذا يرجع للكنا شاد أخبار قبيل ثقافة. هذا أنت عاد أنت تمدرس أبنائه يامس أخبار الناس وأنت تمدرس هم اللي تخرجوا كاملين في الدولة فيها ذاك اللي فيها طالع خالقه ذاك الباطل اللي دائما يحول بين الناس مع تتوظف به، الناس توظف، الناس عندها تراكمات، الناس اللي ينجي قدام واحدين خلف إدارات وبالتالي يعودوا عندهم. ومع أنهم اللي الحمد لله بدأ الشباب يدخل الوظيفة العمومية ويدخل سلاك الدولة. عندنا الحمد لله مدراء مساعدين، وعندنا أطباء، وعندنا أساتذة، وعندنا معلمين، وعندنا في الجيش الوطني. يعني بدأنا، احنا ما كنا موجودين، احنا ما كنا في شيء، احنا كنا في السوق خلاص، واللي يسمحوا لي بالكلمة احنا كنا في السوق خلاص. واليوم الحمد لله عاد موجود ودورين زاد ذاك أكثر. معناها يعني مع هذا كونها ما هي عندها صيت، لا بل هي موجودة ويضغط. صحيح، لعله يقصد ذلك. احنا السؤال نطرحه بالطريقة الجانبية نطرحه بها. عنده سؤال الثاني هون، قال النشاطات الشبابية متى تؤتي أكلها، وخاصة في مجتمع مثل مجتمعنا؟ هي الحمد لله بدأت تؤتي أكلها، ولا نعرف أنا وش قاصد بالمجتمع كمجتمع. نحن مجتمعنا لكن مجتمعات كاملة هم اللي عايش مجتمعات الأخرى يعرف عن الناس وكالناس. وبدأت تؤتي أكلها، وإن شاء الله ربنا تتابع ذاك العطاء، ولا مدى تزيد بيوته ولا تعجل. تعرف عنها بناء الأجيال، ما هو أسبوع ولا اثنين ولا سنة ولا سنتين. إن شاء الله ربنا سيأتي اليوم اللي فيه أجيال كاملة تعود واكبة ثقافة حال وأولادها وأخواتهم. صحيح أستاذنا. هذا عنده السؤال الأخير، يقول فيه: هل يمكن لأهل وادمور أن يكون لهم نائب من صلبهم على المدى القريب أو البعيد؟ لا، هم اللي الله يعود عندهم اللي هم وادمور هو أكبر ثاني تجمع عقب سنغرافة. وادمور اللي يتوافقوا طوائف كاملين على مرشح. والله بعض قاعدين يقبضوا في مرشح من واحدة من طوائفهم، دور قبال ينجح فيه اللي وادمور تحقق أكثر وتقدم اللي تقدم أنت غرقا. وادمور كما يطلق بيلي هاي قضية الطوائف الحال تذوب فيهم وادمور ويعودوا عادوا سوف خزان انتخابي الوحدين آخرين. غالبا هذا ظروفه كامل. إن شاء الله ربنا يجيك ثقافة ذاك الشباب اللي عاد في الإدارات والشباب اللي عاد له في دروسه. هذا كامل ده قبل يوفد، وإن شاء الله ربنا في الراجل عنه في أول انتخابات جاية يمثل فيها الشباب على مستوى البرلمان ولا مستوى البلدية، وذاك بداية خير، والخير يتسع إن شاء الله. ذاك هو حلم الجميع إن شاء الله. هنا عندنا خالد واليربع عنده أسئلة، هون عدة أسئلة طرحهم. قال سؤاله الأول: هل يرى الأستاذ أنه من الضروري تجديد الطبقة السياسية؟ شفتوا تحية خاصة للأستاذ خالد والأفراد الجالية اللي معاه هنالك. شفت الطبقة السياسية كيف كامل يتماشى مع العصر ويتماشى مع احتياجات المجتمع. وأنا أرى أن تجديد كان هم مدرس غير توف كان فهم جيل مارس السياسة بأسلوب ما في فترة ما، وربما ذلك الأسلوب ينفع لتلك الفترة، واليوم فيه فترة أخرى، فيه متطلبات أخرى، فيه مستجدات أخرى تتطلب من يواكبها. ولا أرى أصلح من الشباب لمواكبة هذه التطورات، وبالتالي مطلوب عن تجديد طبقة سياسية بعدم تجاهل، بعدم النظر الدنيا السابقة اللي سابقته يبنى عليها. ويشوف الشيخ كما شاف الشاب الواقف يستعانوا بالماضين من أجل متابعة
تابعت هذا. وبالتالي الطبقة السياسية يجب أنها تعود شابة، لأن هي اللي تقوم بالدور اليوم. الشباب اليوم طاقاته هي اللي مؤهلة تواصل وتمشي في الركب. السؤال الثاني لخالد أيضا. خالد، فيما يخص الشباب، كان الشباب أصبح مؤهل يعود على الواجهة السياسية؟ الشباب ماله الشباب مؤهل، حق شباب الوادموري حالنا الموجود منه كامل يمارس السياسة. والله هذا يلعب في دور الشباب كامل الحمد لله. كله يقدر يلعب الدور قبل سياسة كمان أكبر من قد كامل، لا شباب كامل ويقد بقى. أنا في نظري عنه يقد لين تهموا بالطريقة اللي يعني ما راح التعبير المناسب اللي نقول له. لا، في الحال في نظري عن الشباب عاد ناضج، حق شباب ناضج قد توكلوا ليه المهمة. السؤال الثالث أيضا خالد، يقول فيه الطائفية والحساسية اللي كانت موجودة بين السياسيين، هل هذا الجيل الجديد سالك منها؟ وإلى عادة خارجة إيش ينصح به الشباب بخصوص الموضوع؟ تقول شفت الحساسيات الطائفية راجع الجيل والسالك منها. أنا بعد إلى راسي قطعا ما عندي أي حساسية مع أي سياسي أيا كان، وقطعا مولي لا أنتمي لأي طائفة وننبذ. وقطعا كنت في تخمامي كنت نقول عن ريلة بعض هذه عن حد يجبر منصب سياسي منتخب يعود واضح أنه عنده يدين، واحدة بيضاء ممدودة لكل من يريد الخير للبلدية أيا كان انتماؤه، أيا كان توجهه السياسي، واحدة من حديد للقبض وللردع أي إنسان تخول نفسه الوقوف أمام أي مصلحة من مصالح البلدية. وبالتالي حاسن الظن بجميع السياسيين الشباب والمثقفين عندهم نفس التوجه، ومنهم تيسر له الولوج إلى ذاك المرحلة دور عود لا خالي حساسة اللي هو جاي من أجل تغيير عقلية، ما قد جاي دافع تغيير وغيره وحب تغيير وقع نفس المستقى. حاسن الظن بكل السياسيين الشباب، والله كل ناشطين الشباب السياسيين. سؤال أيضا لأخال يقول فيه شنو تقييمه للأعمال للفترة الماضية والحاضرة على مستوى البلدية؟ من أجل أن تقيم عمل ما يجب أن تكون شاهدا عليه وحاضر لتقوم بتقويم شيء. أنا ماني موجود في موريتانيا في بين سنتين ماضيتين، وبالتالي ما نقدر نقيم شيء ما يعني على الإلمام به. كان على العموم البلدية اللي مسألة البلدية ما فات لها حتى الدور اللي احنا ندوره عليه. ربما قد عود نتكبر كاش نحن بلدية مسألة، وإن كان فهمنيك الإعدادية حسب اللي سمعت وأماكن أخرى من البلدية اللي البلدية راهي ما إلا وادمور كعاصمة البلدية مترامية الأطراف وكثيرة القرى والقريات، يعني بلدية كبيرة. ما لاحظت شيء بالك، وهو ظهر يعود يجعلني نقول عنها أفضل من الماضي، وبالتالي نقول عن الله الحالة بصحته. هذا مثال لا ودمور وفيه طوائف وذوق وفيه نفس الوتيرة مسائل ماشي أفات راشق بارك الله. ماضي ودمور خاص ياسر ماضيا ودمور نظريان أنه قرية ودمور عاصمة البلدية ما يلا عود في هذاك المستوصف. وبالتالي ما دام ما بتنطب نقولوا عن المرحلة الماضية ما كان دون مستوى. ودمور يلا إنارته ما يساوي نابت عود معاه نفس الوقت. المعيار المعماري، المعيار الكثافة السكانية، ودمور خصو ياسر يعني يجبر يادين أبناء كامل يقدر ولكن يعود محول فيها لا تقليل من عمل ذاك وذاك تضاد الطوائف. درس ما بصيرته هذه ما دام ودمور في الطوائف في طائفتين والله ثلاثة وكلها
الجنة عند الآخر تحتسبها نار والآخر كذلك يقدر تنصيب تبين اللي كلها ينتخب صاحبه لأنه من طائفته خلاص ما في حد مقوم عمله وعلى أساسه يحاسب وبالتالي ما بلدية مسألة الآخر سياسي إن شاء الله يعدل. يقول في سؤاله: وما هي رؤيته على المدى القريب والبعيد على مستوى البلدية؟ هي رؤية الأستاذ طبعا. كيف ما أسلفت رؤية المدى القريب للأعمال البلدية نعرف عن من أجل أن يقام بالشيء بعد العمدة كشخص وحده كل شيء عدل وقال يتملى دون مستوى به اللي ما دام ما فهم مدة كاملة وجهته وحده وتعتبر خلفية للعمدة أيا كان صقال العمدة يتملى يدور في إطار الطائفية ويدور ما نعرف معدل بداية أخلاته غير ما دون خص الأواد أمورهم كقرية نعرف عن مفصول فيصل ويعدل فيه مفصول فيصل. لعلني تسرعت في فهم سؤالي. ربما يقصد مدى القريب بعيد شنو لا توجه البلدية. أنا أعرف عن البلدية ينمو فيها تيار يدعو للتغيير، لكن التيار اللي يسلك من الطوائف ما تحتواه والله ما تعدل له شنو في الأمور اللي يتعدل إلينا تشل دور اللي يؤتك به اللي هم ياسر من الناس اللي ما هي سياسية وهانية وساكتة وهي دور التغيير. ويوم اللي شاف الإنسان اللي شايفه فيه متوسمة فيه التغيير دور يخلق التغيير قطعا به اللي احنا عندنا الانتخابات الماضية قاب قوسين ودنا من التغيير غير إخواتهم هم اللي أفسدوا التغيير لأنهم ربما فضلوا والله اختاروا مسائل طائفية ومسائل شخصية اللي لو أن تحدد العمدة أي العمدة تحدد من اتجاه والناس الأخرى كاملة عاد حقيقة التغيير وجبرت في اتجاه مجتمعة فيه ما هي متشتت يخلق التغيير وبالتالي يخلق البناء. وشايف عن الشباب ما هو له هذا لوحده حسب اللي نجبره من الشباب القريات الأخرى والمحيط به هم توجه دور للأمد بعد ما هو القريب بعد التالب دور الله وإن شاء الله تغير. سؤال خالد، سؤال هو السادس، يقول فيه: هو كسياسي شنو تقييمه للسياسيين؟ أنا ماني سياسي ويعني قد ولا يعني في درجة مولي قد نقيم بها السياسيين. هذا وجهة نظري وهي حقيقة اللي من أنا حتى أقيم السياسيين على كل حال. من هو دون الشيء لا يمكن أن يقومه. عنده سؤال من سؤاله السابع، يقول فيه: هل أنت راضي عن التمثيل الحاصل للبلدية في البرلمان؟ البلدية ممثل في البرلمان بشخصين محترمين، أستاذ حمادي الخطاري وأستاذ الشيخ المبارك، راضي عنهم تمثيل اثنين تمثيل لباس فيها غير هو التمثيل يعني نرضى عنه الإعلان عكس إيجابنا علينا إحنا ما بتنشفنا لك الإيجاب يعني نشوفوا الإيجاب دور إن شاء الله وراضين عن تمثيلهم للبلدية ما دام لا في إطار ذاك من طائفة فيه إلههم ورد أخرى مودي يتمولى كلهم يمثل الرأس إلى البلدية ما دام ما انعكس إيجابا وينعكس إيجابا في السؤال عندهم ممثلين في البرلمان. عنده هذا السؤال يقول فيه: هل الشباب اليوم بدأ يفهم قيمة النشاطات التطوعية؟ هو نشاط تطوعي مفهوم جديد لقى المجتمع الموريتاني ككل وجديد ومديد هذا هو عليه الوادم. نعرف عن الرابطة وهي تحسب لها أوجدت بوادم نشاط تطوعي ذيك الأعمال يقوم بها كالصالتان. وهنا أحيي الدكتور فضل طه
وغايب هو غيابه إن شاء الله يعود خير. وذاك تورجه بعض الثانويات هذا إن شاء الله. نعرف عن اللي كامل فؤاد دمور والشاف ذاك دار الله صغيرة ويهتم بالموضوع، وهو مع عمل مطلوب وينمي الألفة بين أفراد المجتمع. هذا سؤال عن 6704 يقول فيه: هل أنت راض عن مستوى التعليم خاصة التعليم الابتدائي، خاصة أن الإدارة الجهوية لم تكن على المستوى المطلوب في توفير المعلمين؟ الإدارة الجهوية تعليم أساسي، الله عادين قال هارك الإدارة الجهوية للتهذيب الوطني. أنا قد سبتني معها مسألة، ولذلك أساسا قد نحكم عنها دون المستوى. في السنة قبل الماضية عندي المغترب قاعد دائما ب4 سنوات و5 يقول السنة الماضية كنت في وادمور، حينها كان مدير مدرسة، كانت مدرسة السكرت، مدرسة رقم 2، فيها معلمة هي الأخت ماما، وكان مديرها هو الوحيد من الأساسي من القراية فيها، ومعاه واحد فرنسي. على كل حال المرض هو بعد الانتخابات مباشرة تعطل المشي، وبقات المدرسة ما عندها حد يقري، وحاولنا أن نسد الفراغ بذاك مستوى ضعيف عندنا. قال هو إداريا ما يصح لي اللي احنا ما في التعليم ولا نقدم بذاك الدور. وهذه هون مناسبة نحيي فيها النساء، نعود لدور النساء الودمويات. حاجة لأن طلبت ماما أنا تطلع وحييها من هذا المنبر، وتدعي لي آباء أمها التلاميذ، وعدلتها وجاء أمها التلاميذ ذاك اليوم، وجمعنا الأستاذ الفرنسية وشرحت الوضع كامل وحيثياته ومساوئ غياب المعلم، وأن الله يوعد فيه تحرك وأجل نشوفه قرأ. وكانوا كاملة موافقات حتى عنهم ذاك الوقت قرروا عنهم يطرحوا مبلغ ويمشوا رقاش، وقلت لهم ساعة عندي سيارة نمشي معهم بها يعني. وقسنا لك حاجة أنا قالتها مشيت أنا الواقش معايا وجينا للاق من جينا للاق وجينا الإدارة الشهوية جينا 14 أولا الحاجة نفتش معهم. قسنا من جينا تلقانا بصدر رحب وعدلنا إذا كامل كأن الغاية استقعد ما تلفم شيء خاص، والقراية يقدر يسبقنا قاعد، وأعطانا ميعاد. والقراية مشيت أنا على موريتانيا قطعا ما فرجة، لكن المريض قبل طلع شوي وهو ما قد يتابع. وذيك السنة والله ما بعرف اللي يخلق فيها، نعرف عن مشيت أنا عشان قراية ما بس. ورانا طلعنا باب العمدة وطلعنا باب الإدارة، وحتى عني سكني لقاء مع وزير المالية حالا، أنا ذاك هو مدير الضرائب، واتصل أمامي بمدير جهوية التعليم التهذيب الوطني وتكلف منه لا يمشي قراي، وأقدر كامل عاد ناخذ منه شيء باطي نستشهد بها عند الإدارة الجهوية دون المستوى. هذا سؤال من عند 6704 الشخص اللي ما نعرف هو منه، يقول فيه: هل أنت راض عن مستوى التعليم لهذه السنة؟ كما أسلفت أنا ماني متطلع حتى على حيثيات الأمور لسبب بعدي عنها. التعليم نعرف عنه لا يعود أشبه من التعليم موريتاني كامل. فعلا كانت دون المستوى. أظن هذا هو آخر سؤال كان عندنا وحتى اللحظة، ودون الوقت أيضا ضاق ضيق، ولذلك ندور من الأستاذ كلمة للمستمعين. الختام لا يسعني إلا أن أشكر لكم مثابرتكم وصبركم على المقابلة، وأعتذر لمن فهم خطأ، لأن القصد ما هو خطأ، والستر والسماح. أرجو لوادمور النبأ والشباب والاتحاد والتعالي فوق المصالح الضيقة والانتماءات اللي الله يعود كامل الهدف من هالذين وادمور، لمن هم الآن في وادمور نتمنى لهم خليفة زينة، واللي في الغربة إن شاء الله عودة ميمونة. واستغفر الله العظيم واتوب إليه
شكرا لأستاذنا أحمد والرجمان على رحابة الصدر، وشكرا لمستمعينا الكرام عبر أثير إذاعة راديو صوت وادمور. قدمنا لكم فقرة مقابلات، هي عبارة عن مقابلات مع شخصيات وأطر ووجهاء وأعيان مع ما تجمعهم مصالح مشتركة مع القرية. وننوه إلى مستمعينا الكرام أنه يمكنهم الاستماع إلى صوت وادمور عبر مجموعة صوت وادمور على الواتساب، وللاستماع للبث مباشر عبر تطبيق maxler.com. ولمن أراد الاستماع إلى الحلقات القادمة أو الحلقات السابقة فليتبع الرابط الذي سينشر بعد كل حلقة على اليوتيوب.